جد جد متوسط. فريق صفاقسي هدد غير مرة مرمى الرجاء، وفي هذه المحاولة البحري يسجل الهدف الأول للفريق التونسي، الفريق الزائر في هذه المباراة الحبية. وروماو يعني ربما غيكون خدا الصورة حقيقية على المجموعة اللي يمكن يواجه بها لقاءات الإياب. هناك جوج ديال اللاعبين اللي كيستعدوا لانضمام فريق الرجاء، أعتقد القناوي واللاعب مابيدي مكان كوكو، والقناوي مكان ياسين الصالحي. غادي يخدم على الذهن ديال كريستيان لانه محتاج لهذا الهدف في هذا الوقت بالضبط، لانه غادي يربح العطف ديال الجمهور وبالتالي غادي تربحوا الرجاء في العطاء ديالو. كانت تسديده قوية والحارس رامي كيصد الكره، لكن اللاعب كريستيان في المكان المناسب يسجل هدف التعادل لفائدة فريق الرجاء الرياضي البيضاوي. نطلبوا من المخرج العمري انه يعطينا بالعرض البطيء الهدف المسجل لفائدة فريق الرجاء هو هدف التعادل. لاحظوا كيفاش أن الحارس رد الكرة، وهذه من سمات المهاجمين، يعني كيف كنقولوا بلغة الكرة الشيطة كتبقى المهاجم، يعني كيكون في المكان المناسب. Renonce jamais l'attaquant، دائما تابع الكرة ودائما ما كينهاجمش، وهذا هو السمات كما قلتي ديال النجاح ديال المهاجم الأوسط. كانت تسديدة قوية من اللاعب شاكو وتصدي ممتاز للحارس. هنا كنرجعوا منين طلع شاكو ساهم في الهجمة ديال.